أنا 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 اهدي شوي، قومي قومي، خدي هدول، خدي شوفي شو جبت لك. لك شو هاد يا؟ شو هاد؟ شو فيهم؟ هي أعشاب سامة، هدول وراق رح يدهوروا صحة كورونا. ايه؟ هدول. لا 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 لا، لا تمسكيهم أبداً. ما سمعتيني شو قلت؟ هدول وراق سامة، لازم ناخد حذرنا ونطحنهم بالأول، لأنه إذا مسكتيهم رح تأذي حالك. خدي هون انتي، قولي شو لازم نساوي. الشغلة بسيطة، وقت تجيب ماهيك الأعشاب تبعها رح نحطهم مع الأعشاب تبعها، وبس تدهن منهم لكارونا هدول الوراق السامين رح يظهر تأثيرهم عليها، وشوي شوي صحة كارونا رح تتراجع، وبهي الطريقة نخلص من التنتين، كل شي إلنا. ما هيك حبيبة شوريا الحلوة رح تنتهي. لكان جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.